اوعى يتهيألك، اوعى يتهيألك ان اللي انت بتشوفه ده ممكن يهز مصر ابدا. احنا ما بنخافش ابدا غير من ربنا بس. احنا ما بنخافش ابدا غير من ربنا بس. ابدا ابدا مفيش قلق ولا خوف ابدا. واللي هيمسكم مش هنخليه على وش الارض. هيقرب من المصريين، اللي هيقرب من المصريين جيش مصر مش هيسيبه ابدا ابدا. لازم تكونوا واثقين من كرم الله ومن نصر الله.